أراد رجل أن يذهب إلى السوق ليشتري حمارا، فقال لزوجته: سأذهب غدا إلى السوق وأشتري حمارا. فقالت له: قل إن شاء الله. فقال: ولماذا؟ النقود في جيبي والحمار في السوق، فلا داعي لقولي إن شاء الله. وفي اليوم التالي خرج إلى السوق، وهو في الطريق نظر في بئر، فتساقطت النقود من جيبه وسقطت فيها، أي في البئر. خلع ثيابه ونزل إلى البئر للبحث عن النقود، ولكنه لم يجدها. وجاء اللص وسرق ثيابه حتى عاد إلى البيت عريانا، وقرع الباب، فردت زوجته: من الطارق؟ فقال: افتحي إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.